بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو نحاولوا نكملوا لا باز دوني ديالنا جيستيون دي كوموند، وغادي نكريو واحد 3 روكيت. فوالا غادي نحل لا باز دوني ديالي جيستيون دي كوموند. هادو هما لي طابل اللي كنا كايناهم من قبل: طابل كوموند، طابل كليون، طابل برودوي. فوالا كرني طابل ديالي كاملين. دونك السؤال الاول، مثلا خصني نقلب على لي كليون. فوالا لي كليون اللي فيهم لو نو كيكمل ب اي، يعني غنافيشي تو لي كليون. فوالا سطر مزيان على تو، يعني كاع لي شون اللي في الطابل كليون غادي ندخلوهم، وغادي نشوفوا لو نو تاع الكليون اللي كيكمل اي. فوالا غادي نمشي كريي روكيت، ندخل لاطابل كليون ديالي، ندخل كاع لي شون ديال لاطابل كليون. هنا غادي نكليكي دو فوا على السميه تاع لاطابل، هنا كليون كليكي الفوق لا بار دو تيتر دو فوا، كتسيليكسيونا كلشي لي شون ونجليسي ونجر لتحت. فوالا يعني انا دابا افيشيت كاع لي كليون هما كاملين افيشين. هاهي شفتو افيشي كلشي فيهم واحد لاكوش، يعني واحد هاد الكروه خصها تكون دائما افيشيتو، خصها دائما هاد الكروه تكون فيهم كاملين، كلشي خليط افيشا. السؤال المطروح: بغينا لو نو سو تيرمين باغ اي. لو نو هو هذا، يعني نجي مباشرة لو نو نمشي كريتير هنا. فوالا نكليكي هنايا وغادي خصني نافيشي لو نو تاع الكليون اللي كيكمل بلا لتر اي. القاعدة اللي راكم عارفينها هي ندير نجمة، يعني الحروف الأولى، و اي هو التالي، يعني اي. فوالا يعني هذه اطوال اي، يعني لو نو سو تيرمين باغ اي. فوالا كنديرو اكزيكيتي باش نشوف واش غادي يخرج لي ريزولطا هي هذيك ولا لا. يعني ملي كندير اكزيكيتي خص يخرجوا لي لو نو اللي فيهم اي في الاخر. فوالا طري بيان، يعني بحال هكا: شكري، اسديري. هادو هما الاسماء اللي كيكملوا باي، وكاملين لو شون افيشين. كندير اونغوجيستري، نخليها روكيت واحد وندير اوك، ندير فيرمي. السؤال الثاني، غادي نخدمو على واحد لا روكيت حتى اللي هي سيليكسيون. شنو غادي نديرو فيها؟ السؤال مثلا افيشي لو نيميرو كليون، لو نو، البرينو، والكونتيتي غادي تكون مثلا انفيريور او ايغال 200، يعني الكونتيتي غادي تكون اصغر او يساوي 200. دونك هنا غادي نخدم على لي طابل كليون ولا طابل برودوي ولا طابل كوموند. دونك غادي نحاول نكري هذا لا روكيت، نمشي كريي روكيت، كرياسيون دو روكيت، ندخل كاع لي طابل ديالي. فوالا غادي يخرج لكم هاد لي رولاسيون هادو اللي ديجا كرييتهم في لي طابل. دونك شنو غادي هنايا قلت لكم افيشي لو نيميرو كليون، لو نو، البرينو، الكونتيتي. فوالا نيميرو دو كليون، لو نو، البرينو، لا كونتيتي. فوالا ما غاديش نافيشي كلشي هاد لي شون اللي كيبانوا لي هنا كاملين، حيت السؤال يقدر يقول لي افيشي غير واحد العدد محدد ديال لي شون، ماشي كلشي. في السؤال قال لي افيشي لو نيميرو كليون، لو نو، برينو، لا كونتيتي. مزيان، دابا نخدم ديال السؤال. شنو المطلوب هاد لا كونتيتي هذه؟ ما غاديش نافيشي كاع لي كونتيتي اللي عندي ديك لا طابل، خصني نافيشي غير لي كونتيتي اللي اصغر او يساوي 200. فوالا ديما غادي نمشي للكريتير هنايا مباشره، هنا غادي نديرو اصغر او يساوي شحال؟ اصغر او يساوي 200. فوالا كندير اكزيكيتي. فوالا هما هادو، ها هو النيميرو دو كليون، لو نو، البرينو، وكاع لي كونتيتي اللي اصغر من 200 هي هذه. كندير لها اونغوجيستري ونخليها روكيت 2. فوالا ملي كملت لا روكيت 2 نفيرميها ونمشيو نخدمو واحد لا روكيت اخرى. هاد لا روكيت اللي غادي نخدموها دابا كتسمى لا روكيت بارامتري. فوالا لا روكيت بارامتري حتى هي غادي نباسيها على
شنو قالوا لي افيشي لو نو ولو برينو ولو مونطو و لو نيميرو كليون. مثلا هذا غير مثال، غادي نافيشي فيها لو نو والبرينو لو مونطو والنيميرو كليون. يعني غادي نمشي دائما كريي روكيت افيشي كاع حاجه لي طابل اللي عندي، نسيليكسيوني كاملين، كندير اجوتي فيرمي. فوالا هنا نحطهم كاملين قدامي، وغادي نبقى ندخل غير ديك لو شون اللي عاطيني في السؤال. شنو عاطيني افيشي مثلا نو مثلا برينو، نزيدو مثلا واحد شنو واحد اخر البري، مثلا ندخل البري انيتير ديال لا برودوي. فوالا هنا في هاد لا روكيت غادي نخدم قلنا على لا روكيت بارامتري. يعني شنو كتعني لا روكيت بارامتري؟ هذيك لا روكيت بارامتري ملي كنبغي نكزيكيتيها هنا خصني مثلا تندخل لو نيميرو ديال الكليون، عاد كتافيش ليا هذا لا روكيت. فوالا مثلا ملي كندير اكزيكيتي هنا ما تحلش مباشره كما راكم تشوفوا دابا، خصني قبل ما تحل يعطيني واحد الميساج وكندخل فيها انا لو نيميرو دو كليون 100 ولا 888 ولا شي نيميرو دو كليون، وكتافيش ليا غير هذوك لو نيميرو دو كليون اللي دخلتهم في ذاك الميساج، ماشي كلشي هادشي اللي كتشوفوا دابا. دونك غادي ندير نرجع مود كرياسيون. فوالا مثلا بغيت ندخل انايا مثلا غادي ندير واحد لو نيميرو دو كليون، ندخل هذا النيميرو دو كليون. فوالا هنا ملي غادي نجي ندير اكزيكيتي خصني ما تحلش مباشره حتى ندخل واحد النيميرو من هادو كاملين، مثلا ندخل 147 ولا 156 ولا 100 ولا 200 الى اخره، عاد كتحل ليا غير هذوك النيميرو دو كليون اللي دخلتهم في الميساج. فوالا كي غنديرو غادي نمشي نود كرياسيون، وغادي نمشي باش ما تغلطوش غادي نمشي ندير مثلا نمشي دائما الكريتير وكندير معقوفه محلوله، غادي نكليكي على الت كرا والخمسه بحال اللي كندير اروباس. الت كرا هي الاولى ونزيد رقم 5 في كلافي. فوالا تعطيني هذا معقوفه محلوله. غادي ندير مثلا واحد الميساج باش نفهم شنو خصني ندخل في هذاك الميساج في هذاك لا بواط دو ديالوج. اذا غادي ندير مثلا كونطري. فوالا كونطري. فوالا كونطري le numéro كليون. هذا الميساج ماشي ضروري نكتبو صحيح ولا اوكي. النيميرو نحاول نكبر شويه هنا النيميرو كليون. اللي ضروري في هاد لاغوكيت بارامتري هما دوك المعقوفات، نحل وحده في الاول ونسد الاخرى في الثانيه، عاوتاني باش نسد الاخرى المعقوفه الاخرانيه باش نسدها دائما نكليكي على الت كرا ونكليكي على داك الدوغري الزيرو صغيور. فوالا بحال هذاك الميساج اللي كتبتو انا اونطغي لو نيميرو دو كليون، غير باش ملي يجي الاستاذ يصحح ويكزيكوتي هذيك لاغوكيت يعرف شنو خصو يدخل في هذيك لا بواط ديالو. مثلا هنا انا باش نصحح ندير اكزيكوتي خصي يخرج لي هذا الميساج هذا هنايا هذا. فوالا هذا هو الميساج اونطغي لو نيميرو دو كليون. انا غادي نمشي لطابل ديالي اللي عندي، مثلا غادي ندخل واحد النيميرو تاع الكليون 100. فوالا وغادي ندير اوكي، خص يخرجوا لي غير الكليون اللي عندهم النيميرو 100. فوالا كما هي النيميرو دو كليون. الا ما قالكش افيشي هذاك النيميرو دو كليون نقدر مثلا نحيدو غير بهاد العلامه هذه نديزاكتيفيها. فوالا ندير اكزيكيتي عاود ندخل النيميرو دو كليون مثلا 888 كيف ما بغا يكون داك النيميرو دو كليون، خص يكون داك النيميرو دو كليون يكون عندي في لاطابل داخل اكزيكيتي. فوالا شفتو ما باليش هنا النيميرو دو كليون حيت درت له ماسكي، حيت هذيك العلامه. دونك هذه هي لا روكيت بارامتري. غادي ندير لها اونغيستري نسميها روكيت طرو. سي بون. هادو هما لي روكيت 3 اللي غادي نحاولوا نخدموا عليهم وساهلين، وتنكمل لكم الجزء الثالث ان شاء الله، والى اللقاء.